النطق الصحيح. كل عندها طفل توحد بيبتدي يتحسن ويبتدي يتكلم، اول حاجه بتبتدي تفكر فيها انه لازم ينطق بشكل صحيح. طيب يا ترى النطق بشكل صحيح في بدايه الكلام هل هو مهم ولا مش مهم؟ وايه الحاجات اللي ممكن نعملها عشان خاطر نحسن نطق طفل التوحد؟ كل ده هنعرفه النهارده، بس خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على النطق الصحيح والنطق السليم. ومنين كل في الدنيا عندها طفل توحد انه تشوف ابنها بيتكلم، مش بس بيتكلم، انه كمان يبتدي يتكلم بشكل كويس. فالنهارده هنبتدي نتكلم ازاي نقدر نساعد طفل التوحد ان هو ينطق ويتكلم بشكل كويس. لكن قبل ما نبتدي احب انوه ان شاء الله دكتوره حنان موجوده من دلوقتي في الامارات العربيه المتحده عجمان. دكتوره حنان واحده من افضل دكاتره التخاطب المتخصصه في التعامل مع اطفال التوحد، والمشهوره بالنتائج السريعه في تدريب اطفال التوحد. وان شاء الله هسيب لكم عناوين الاتصال وارقام التليفونات بتاع دكتوره حنان محمود تحت في وصف الفيديو. اول حاجه هنبتدي نتكلم فيها هو النطق في بدايه الكلام مهم ولا مش مهم؟ بمعنى انت عندك طفل عنده توحد، ابتديتي تشتغلي معاه مثلا على سبيل المثال المساومه، والمساومه ابتدت تجيب نتيجه مع طفل التوحد، وانا كنت اتكلمت في فيديوهاتي قبل كده ازاي تستخدم المساومه عشان تخلي طفل التوحد يبتدي يتكلم. طيب الولد ابتدى يتكلم، ماما طلبت منه كلمه، الولد قالها لكن ما قالهاش صح. يعني على سبيل المثال انت طلبت منه كلمه موزه، هو قال مو، ناقصه حرف. طيب السؤال هنا هتقبليها ولا ما تقبلهاش؟ امهات كتير تقولي لا لازم تقولها صح، وتبتدي تضغط عليه جامد جدا عشان خاطر ينطقها بشكل صحيح. طيب السؤال هنا الولد ده لسه متكلم، يعني ايه؟ يعني ما كملش في الكلام شهر، ولسه ما كملش حتى ما وصلناش 10 15 قول 20 كلمه كويس، وبيقول يا هادي، ودي اول بداياته في الكلام. وانت شايفه بنفسك ان الولد خلال الشهر اللي فات دوت ابتدى يعمل مجهود وابتدى يتحسن وبدأ في الكلام. طيب وخد خطوه لقدام، طب ما خدهاش كامله، خد نصها. يبقى المطلوب مني ان انا اشجعه واقول له كويس واقول له برافو واخد منه الحاجه اللي ادهاني، ولا اوقفه اقول له لا معلش، لا انت قلتها غلط، لا تقولها صح، يلا قول موزه، وتتك على الولد وتضغط عليه ان هو لازم يقول موزه. طيب انت لو مكان طفل التوحد في الحاله دي هتفكر ازاي؟ طيب يعني انا اتكلمت يا ماما وانت ما كنتيش عايزاني اتكلم، وانت عارفه قد ايه انا بكره الكلام، واديني اهو اتكلمت، ويوم ما اتكلم ما تعجبكيش كمان الكلمه اللي انا قايلها، طب خلاص انا مش متكلم. وده بيحصل كتير جدا مع امهات، ان الولد لسه بادي يتكلم ومفيش ما كملناش كام كلمه، والام تبتدي تضغط عليه عشان ينطق صح، فبتضغط تضغط تضغط تضغط، طب خلاص انا مش متكلم خالص، والولد يرجع يسكت تاني. ودي غلطه قاتله، غلطه لا تغتفر من اي انها تعمل كده. يا سيدتي الولد لسه بيقول يا هادي، خد خطوه لقدام، بدل ما تشجعيه تضغطي عليه، بدل ما تبوسيه وتحضنيه وتديله مكافاه وتشجعي اللي هو عمله، ترفضيها وتضغطي عليه عشان يقول الكلام عشان يقولها بشكل صح. يا سيدتي انا في البدايه لا افكر في النطق نهائيا، انا كل اللي بفكر فيه حاجه واحده، ودي ارجو كل تركز فيها كويس قوي. انت بتفكري ان انت تحولي الكلام عند ابنك لعاده. يعني ايه عاده؟ يعني يتعود انه بيتكلم. يعني الولد ابتدى يتكلم، قال كلمه، بيقول كلمه مره في اليوم، يبقى انت هدفك يحسن النطق ولا يبقوا كلمتين في اليوم؟ هدفك يحسن النطق ولا يبقوا 5 في اليوم؟ هدفك يحسن النطق ولا يبقوا 10 15 20 في اليوم؟ ده هو المهم، انه يتعود على الكلام. وازاي يتعود على الكلام؟ من الكمية وكتر عدد الكلمات اللي هو بيقولها. يعني انا عندي ان هو يقول 50% من الكلمة، وان شاء الله يقول حرفين من الكلمة، بس طوال اليوم اتكلم 15 20 مرة، احسن لي 1000 مرة من انه يقول كلمة ويقول كلمتين ويقولهم بشكل صحيح. لان لما هيتكلم كتير هيبتدي يتعود، رفضه للكلام هيبتدي يقل، تعوده ان هو بقى بيتكلم في كل وقت هيبقى خلاص ده شيء عادي بالنسبه له، يبتدي يتعود عليه، فيبتدي ينطلق معاكي في الكلام. فرجاء من كل في البدايه مالكيش دعوه النطق عامل ازاي. لو حتى اداكي النغمه في البدايه اقبليها كبدايه مؤقته، لو اداكي حرف ولا حرفين من الكلمه اقبليها كبدايه مؤقته لغايه ما يبتدي يتعود. اول ما يبتدي يتعود ساعتها واقول لك يبقى فكري في النطق. لكن بشكل عام احنا امتى بنركز على النطق السليم؟ بنركز على النطق السليم اول ما يبتدي يوصل لجمله من كلمتين. يعني مثلا هو ابتدى يقول ميه،
ماشي، وبعدين ربنا كرمنا الموضوع بالتدريبات ومع خطه جيده ابتدى الموضوع يتحسن في الكلام كويس، فبقى يقول جمله من كلمتين، فبقى بيقول اشرب ميه، ادي جمله من كلمتين. اول ما يوصل جمله من كلمتين يبقى كويس في جمله كلمتين كويس، خلاص تعالى لي بقى، انت اتعودت على الكلام، بقيت بتقول جمل، بقيت حتى كمان بتستخدم الجمل، تعالى ايه بقى ايه اللي انت بتقوله ده؟ ماشي، قال اشرب شال البه من غير البه، طب تعالى لا الكلمه دي ما تنفعش، وتبتدي ساعتها تضغطي عليه عشان النطق، لكن لازم يوصل لجمله من كلمتين عشان ابدا ان انا اضغط على النطق بتاعه. طب هضغط عليه ازاي؟ طيب امهات كتير قوي بتعتقد ان طفل التوحد عنده مشاكل في النطق، ان في حروف ما بيعرفش يقولها. انا بقالي في المجال ده اكتر من 20 سنه، عمري ما صلحت لطفل توحد النطق ابدا، اللهم الا في حاله واحده فقط لا غير، لما بيبقى عنده مشكله في حرف الراء نتيجه ان لسانه فيه ربط، دي ساعتها بيبقى عنده فيها مشكله كويس. لكن طفل التوحد معروف ومشهور انه يجيد الكوبي بيست او فن التقليد او النسخ، فلما بيعمل حاجه من اتنين، يا ما بيعملهاش يا بيعملها ممتاز، هو ما عندوش هزار، هو يا ابيض يا اسود، فما بيتكلمش يا بيتكلم. فالنطق لما بيبقى وصل جمله من كلمتين وبينطق بشكل سيء، هو مش عاوز ينطق بشكل كويس، هو عاجبه الوضع بتاعه، فانت ساعتها افضل طريقه تبتدي تستخدمها عشان تضغط عليه انه ينطق كويس طلباته. يعني ايه طلباته؟ انت ساومته في الاول عشان خاطر يبتدي يتكلم، وزي ما قلنا اتكلمنا في القصه دي قبل كده في فيديو قبل كده، لا دلوقتي بقى هتبتدي تساومه انه ينطق بشكل كويس بنفس الطريقه اللي احنا عملناها قبل كده في المساومه على الكلام، هنبتدي نعملها في المساومه على النطق. هتقول الكلمه عايز شوكولاته، عايز يخرج، عايز موبايل، عايز تلفزيون، اي حاجه هو عاوزها، عاوز لا تديني الكلمه بشكل صح، اديتهاني خلاص، ما اديتهانيش ما فيش. النقطه الثانيه اللي بتساعد جدا في نطق الاولاد دول بيعشقوا القرايه، يعني طفل التوحد يعشق كل ما هو له علاقه بالقراءه، وبالتالي من ضمن التدريبات او في البرنامج اللي انا بحطه مع اطفال التوحد بحط لهم إن حاجه مهمه جدا، ان بمشي الكلام وتدريبات الكلام والخطه بتاعت الكلام بالتوازي مع خطه القراءه، انه الاثنين لازم يمشوا مع بعض، لان القراءه مدخل مهم جدا لتحسين الكلام، وان انا احسن النطق، وان انا احسن جامد جدا عدد الكلمات الجديده اللي هو بيبتدي يعرفها. فانا لما ابتدي يقرا الحروف مثلا ويبتدي يعرف الحروف، وبعدين ابتدي يركب الحروف كلمات كويس، يقرا الحرف، يعني مثلا هم عاده بيحبوا الانجليزي، فبحب قوي ادخل من قصه الانجليزي كلمه مثلا دوج DOG، ماشي، فهو هيبتدي يقرا DOG، طب اقراهم مع بعض دوج، يبقى انا استخدمت القراءه انه ينطق صح، ودي بتجيب برضو نتائج ممتازة جدا. فانت بتستخدم حاجتين عشان النطق الجيد، يا اما بتستخدم المساومة على طلباته، يا اما بتستخدم القراءة كمدخل للكلام وفي نفس الوقت لتحسين النطق. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم، واتمنى باذن الله ان ولادكم يبقوا في احسن حال. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، وما تنساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في قناة اليوتيوب بتاعتنا، واشوفكم على خير باذن الله.